الو. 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 هلا. هلا عين. هلا. هلا عين، هلا استاذ، شلونك؟ هلا، ليش ادق؟ ليش ما تجاوبين وليش؟ علي، اليوم جمعة شنو يوم جمعة؟ وعزيمة كان عندي بالبيت اهلي، وتدري بالهوسة جمعته، فتعذرني والله. ايوه علي. وعلي لا العب طوبة بيك وعلي. ليش يا ستار؟ طوبة طوبة طوبة، هيك شلة، لا طبطب بيك الطبطب. ليش؟ خير، شو مسوية؟ نعمة ابراهيم، خير؟ لا والله. شو متفقين على الراتب؟ والله يا ساتر، شوف ظروفنا هي شلون صارت، يعني هو راتبي هو ايش قد؟ هو 700. بس انت عايش على الراتب، خليني شاكي. قلت له العباس، قلت له انطيني ورقتين، استاذ قاصد يريد من عندنا للمدرسه، يقول ما اريد اسوي له هذا القاطع، ما لي علاقه، عندي قاطع لازم اسوي. والله يا استاذ ما عندي، شو اسوي؟ دبري حالك. والله يا استاذ ما عندي هسه. دبري حالك. ونشوف شنو من امور اولياء الامور. عندي قاطع هذا لازم اكمله. والله يا استاذ ماشي. شوف يعني شبيها وارد المدرسه، الله شاهد، هاي اذا تشوف احنا قاعدين صار سنه. روحي رتبي وضعك، عندك اولياء امور منشورين زينين، جيبي لي. الله اكمل هذا القاطع. اي ما خلي يبدي دوام هسه، مش ادز عليهم، شو اقول لهم؟ اقول لهم اريد. يلا ماشي. خلي يبدي دوام ويصير خير، تدلل. يلا ماشي.